السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هنكمل برضو في شرح قصة أوليفر تويست المقررة على بعض المدارس. بحاول أظبط الصورة بس معلش. تمام. بيبقى تبدأ القصة بالchapter 5 بتبدأ بkidnapped يعني مختطف. When Jack and Charlie went home without Oliver, Fagin was very angry. يعني هنا بقى ايه بيحكي لنا لما أوليفر احنا عارفين اصلا ان ايه جاك وتشارلي اللي هما الولدين اللي كانوا مع أوليفر لما راحوا يسرقوا، لما هما جريوا وسابوا أوليفر ايه لوحده والناس اتلمت حواليه. when Jack بقى and Charlie went home، لما جاك وتشارلي روحوا من غير أوليفر، فاجن was very angry. فاجن كان غضبان جدا. He was shouting and beating the boys with his big stick when a man and a woman came in. كان عمال بيصرخ وبيضرب في الولاد with his big stick بعصايته الكبيرة when a man and a woman came in، لما دخل رجل وامرأة. They were Bill Sykes and his wife Nancy. الرجل والمرأة اللي دخلوا هم بيل سايكس وزوجته نانسي. Bill was about 35, tall and well built, and Nancy had rosy cheeks and long curly hair. طيب. And Nancy had rosy cheeks and long curly hair. يبقى هنا بقى Bill was about 35، يعني بيل كان عنده 35 سنة تقريبا. طول طويل، well built يعني قوي جسمه قوي البنيان. And Nancy had rosy cheeks. نانسي كان عندها خدود حمراء، خدودها كانت محمرة كده وردية. And long وطويلة، وعندها curly hair شعرها curly يعني ايه مجعد. Bill's dirty white dog followed them in. بيل كان عنده كلب أبيض كان ايه قذر، يعني ايه دايما ايه متسخ كده، كان ايه بيتبعه بيمشي وراه. What's all this noise? What's going on here? asked Bill. يبقى ايه بيل سأل ايه الضوضاء، ايه الدوشة دي؟ What's going on here؟ ايه اللي بيحصل هنا؟ Fagin explained the problem. فاجن شرح له المشكلة. These stupid boys have lost Oliver, and I'm afraid he will tell the police we're thieves. فهو بيقول بقى we must find him before he talks. ففاجن بيقول الولاد الأغبياء دول فقدوا أوليفر، وانا خايف ان هو يقول للبوليس ان احنا حرامية، لازم نلاقيه قبل ما يتكلم. Nancy can help us. نانسي ممكن تساعدنا. The police don't know she works with us. البوليس مش عارف ان هي شغالة معانا. Fagin cheered up. فاجن اتبسط. Yes, Nancy, my dear, you can go to the police station, tell them you've lost your little brother Oliver, and find out where he is. هم قالوا ففاجن راح قال بقى نعم يا نانسي يا عزيزتي، انتي هتروحي الاسم لمحطة لقسم الشرطة
tell them you've lost your little brother وتقول لهم ان انت فقدتي اخيك الصغير اوليفر وتطلبي منهم ان هم يدوروا عليه. so ونعرف بقى مكانه فين يعني لما تقول لهم ان هي فقدت اخوها. so Nancy put on a clean white apron and a straw bonnet مش عارف bonnet ولا بونيه بقى مش عارف bonnet تقريبا and pretended to cry فلما ايه فاجن قال لها كده نانسي راحت ايه لبست apron يعني زي ايه ملاء يعني حاجة كده زي لحاف كده حاجة بيضة يعني حاجة بيضة ونظيفة and a straw bonnet مش عارف بقى straw bonnet يعني straw يعني اللي هي يعني هبقى اجيبها سترو دي يعني زي حاجه زي القش كده حاجه معموله من القش كده الخيزران او القش فهبقى اشوفها يعني حاضر وابعتها. straw bonnet and pretended to cry وعملت نفسها بتعيط. she wiped her eyes برضو هتأكد معلش من نطق whipped ولا wiped. she wiped her eyes with the corner of her apron and they all laughed. بدأت ايه تمثل ان هي توريهم يعني هي اللي هي هتعمله لما تروح الايه قسم الشرطة وتعمل ان هي زعلانة ومخضوضة وفاقدة اخوها وكده فراحت ايه مسحت عينيها بطرف الايه اللحاف ده ولا الحاجة حتة يعني اللي حوالين رقبتها وقعدوا يضحكوا على ان هي ايه تمثيلها يعني. then Nancy left to see what she could find out. وبعد كده نانسي تركتهم وراحت ايه تشوف بقى هي هتعمل ايه يعني وتيجي وايه النتيجة اللي ممكن تجيبها. soon she was back with some news يعني بعد فترة رجعت ومعاها اخبار. Oliver fell down in the street and an old gentleman took him home. This old man likes reading and buys lots of books. يعني الراجل ده بيحب القراءة وبيشتري كتب كتير. بيقول هي بتقول Oliver fell down in the street يعني أوليفر وقع في الشارع في الطريق and an old gentleman took him home ورجل كبير في السن أخذوا البيت. This old man والرجل الكبير ده بيحب القراءة وبيشتري كتب كتير. Well done my dear cried فاجن فبيقول لها أحسنتي يا عزيزتي. يعني إيه فاجن قال cried هنا مش بمعنى إن هو عيط cried هنا بمعنى يعني إيه قالها كده بحماس يعني زي إيه shouted يعني صاح صرخ يعني مش صرخ يعني قالها بصوت عالي يعني. Bill and Nancy watch the bookshop and sooner or later we'll find Oliver. فهو راح فاجن قال ايه بقى بيل ونانسي قال ايه بيل انت يا بيل ويا نانسي watch the bookshop يعني راقبوا المكتب وعاجلا او آجلا احنا هنلاقي أوليفر. So on the evening that Oliver went to the bookshop, Bill and Nancy were waiting for him. وعشان كده في المساء اللي أوليفر راح للمكتبة علشان يشتري الكتب أو يرجع الكتب بيل ونانسي كانوا في انتظاره. As soon as they saw him, Nancy started shouting. وأول ما شافوه نانسي بدأت ايه تصيح وتصرخ. Oliver, you bad boy, where have you been? Our mother is so worried. يعني ايه راحت صايحة بقى أوليفر أيها الولد السيء where have you been انت كنت فين. Our mother is so worried أمنا قلقة جدا عليك.
You young devil, aren't you ashamed? And what have you got there? Stolen books? Huh? And money? That's mine. وبيل بقى راح قايل له ايه؟ أيها الشيطان الصغير. Aren't you ashamed? يعني ألست يعني خجلا؟ And what have you got there? وإيه اللي في إيدك ده؟ Stolen books؟ يعني كتب مسروقة؟ ها؟ And money؟ وفلوس؟ That's mine. دول بتوعي هاتهم. Bill snatched the money out of Oliver's hand and put it in his pocket. بيل راح خطف الفلوس من ايد اوليفر وحطها في جيبه. Oliver cried for help and tried to escape. اوليفر قعد يصرخ ويقول للناس الحقوني ويحاول يهرب منهم. But it was no use. بس ما كانش فيه فايدة. Bill and Nancy held both his hands tightly and dragged him along the street. Bill and Nancy مسكوه كل واحد من ايد بقوة كده وسحبوه في الطريق. While the dog ran behind growling. والكلب كان بيمشي وراهم بيجري وراهم وهو عمال بينبح. بيزمجر وينبح. Soon they arrived at Fagin's house. وبعد شوية وصلوا لبيت فاجن. Oliver my dear. يعني ايه هو بيبقى Oliver my dear. You're looking very well. What have you got for us? Books? طبعا ايه فاجن بقى بيتريق بيقول ايه يا اوليفر يا عزيزي انت تبدو ايه يعني ايه لبس ايه الحلاوة دي يعني ايه اللبس الجميل ده. What have you got for us؟ ايه اللي معاك؟ كتب؟ I don't care what you do to me, but please send the books back to Mr. Brownlow. أوليفر الطيب بيقول هكمل بس الكلام وهقول أوليفر بيقول ايه. He's waiting for me and he'll think I've stolen them. يعني كل اللي هم أوليفر بيقول له أوليفر الولد الطيب الجميل ده بيقول I don't care what you do to me. يعني أنا مش مهتم انتوا ممكن تعملوا فيا أنا ايه. But please send the books back to Mr. Brownlow. لكن أرجوكم رجعوا الكتب لمستر براونلو. He's waiting for me. هو منتظرني. And he'll think I've stolen them. وهيفتكر إن أنا سرقتهم. كل اللي شغله إن هو مش عايز الراجل يعني حد يفتكره إن هو حرامي وإن هو وحش يعني. فاجن laughed. طبعا فاجن الراجل الشرير ضحك الضحكة الشريرة بتاعته. That's right. He'll think you're a thief. Excellent. فايه فاجن مبسوط ويقول له ايوه هو ده الصح هو كده هيفتكر ان انت حرامي. ايوه كده ممتاز. This was too much for Oliver. He rushed towards the door shouting help help. طبعا ده كان ايه كتير قوي على أوليفر. He rushed towards the door shouting. وجري على الباب وهو عمال ايه بيصرخ ويصيح help help ساعدوني. Not so fast, young man. Fagin grabbed Oliver and picked up his stick. He was very angry. يبقى ايه ففاجن مسك أوليفر كده ومسك العصاية وقال له ايه لا ليس سريعا يا ايها الفتى الصغير ايها الرجل الصغير. ومسك العصاية وكان غضبان جدا. So you want to run away again? You want to go to the police? Huh? I'll teach you not to do that. وطبعا قاعد يقول له بقى انت عايز بقى تجري وتهرب مرة تانية وعايز تروح بقى للبوليس انا بقى هعلمك ان انت ما تعملش كده تاني. He raised the stick to hit Oliver, but Nancy jumped forward, snatched it out of his hand and threw it into the fire. She was angry too. هو كان خلاص هيرفع العصاية وهيروح وهيضرب خلاص أوليفر
لكن نانسي قفزت ايه قدامه وصرخت و snatched it out of his hand، يعني ايه راحت واخده العصايه من ايده وراحت رمت بيها في النار. she was angry too، وهي برضو كانت غضبانه. you've got the boy back Fagin but I won't let you hurt him. فنانسي راحت قايله ايه انت خلاص الولد رجع لك بس انا مش هخليك تقرب له او تأذيه. For the next few days Fagin told Oliver terrible stories about the things that happen to boys who try to run away or go to the police for help. Oliver was scared. في الأيام اللي بعد كده فاجن قعد يحكي لأوليفر قصص مرعبة عن الأشياء اللي بتحصل للولاد لما بيحاولوا يهربوا أو يرجعوا للبوليس عشان البوليس يساعدهم. وأوليفر كان مرعوب. يبقى هو كان فاجن هنا بقى إيه بدل ما يضربه كان إيه بيحاول يغسل له دماغه ويخليه يعني إيه يخاف إن هو يقرب للشرطة أو يقرب أو يفكر إن هو يهرب. هنا دي نانسي وده بيل سايكس وهنا وهم ماسكين أوليفر المسكين ورجعوا بيه تاني. page 38 this is chapter 5. One night, Fagin went to visit Bill Sykes. في ليلة من الليالي فاجن ذهب ليزور بيل سايكس. The two men sat down and began to talk about a house they wanted to rob. والرجلان اللي هم بيل سايكس وفاجن قعدوا وبدأوا في الحديث عن بيت هم عايزين يسرقوه. We can't get into the house, Fagin. There's only one window without bars and it's too small for a man to get through. قال ايه مش هنقدر ندخل جوه البيت يا فاجن. There's only one window. كان في بس شباك واحد بس من غير قضبان يعني من غير بقى حديد حاجة يعني محطوطة على الشباك عشان تمنع السرقات وكده يعني. And it's too small for a man to get through. وصغيرة قوي ما فيش أي راجل يقدر يعدي منها. Could a boy get in؟ فقال إيه طب ممكن ولد صغير يدخل؟ Yes, if he was very small, thin boy. يعني أيوة لو كان ولد صغير جدا ورفيع ورفيع. Well, Oliver's very small and thin, Bill. He can help us. فقال أيوة أوليفر صغير جدا ورفيع يا بيل. He can help us. فاجن بيقول. The following evening, Fagin got ready to go out. في المساء التالي فاجن كان بيستعد إن هو يخرج. Oliver, Nancy will take you to Bill's house tonight. فبيقول له أوليفر يا أوليفر نانسي هتاخدك النهاردة البيت بيل الليلة دي. فأوليفر بيقول to stay there يعني عشان يعني هعيش هناك. No my dear, we don't want to lose you. فقال له لا يا عزيزي
احنا مش عايزين نفقدك ونخسرك. The old man laughed. الرجل الكبير في السن الشرير قعد يضحك. And then suddenly his face became serious. وفجأة وجهه بدأ عليه علامات الجدية. Oliver, Bill Sikes is a dangerous man, so don't do anything to make him angry. He is not afraid of blood. Now, here's a candle and a book to read while you're waiting for Nancy. هنا بقى فاجن بيحذره، فبيقول له ايه؟ أوليفر، بيل سايكس راجل خطير، so don't do anything to make him angry. ما تعملش اي حاجة تغضبه. He's not afraid of blood. هو ما بيخافش من الدم، يعني بيحذره ان هو ممكن يقتله. Now here's a candle and a book. يعني ادي عندك شمعة وعندك كتاب to read عشان تقرأه while you're waiting for Nancy. وانت مستني نانسي. When Oliver was alone, لما أوليفر كان لوحده, he began to read a book full of horrible stories about thieves, murderers, and other criminals. By the time Nancy came to get him, he was terrified. طبعا فاجن ده راجل مجرم ومستمر في تخويف أوليفر ان هو يرعبه. فحتى الكتاب اللي هو خلى أوليفر يقعد يقرأ فيه كان كان مليان قصص مرعبة. لما أوليفر كان لوحده بدأ يقرأ الكتاب اللي كان مليان قصص مرعبة عن عن الحرامية وقتالين القتلة والمجرمين. By the time Nancy came, لما نانسي رجعت to get him عشان تاخده, he was terrified. كان خايف جدا. Nancy looked worried and her face was pale. نانسي كان باين عليها القلق وكان وجهها شاحب. She sat down near the fire and for a few minutes she did not move or speak. قعدت جنب النار. طبعا هناك الجو برد جدا، فبيولعوا نار كده في البيت عشان يتدفوا. And for a few minutes ولعدة دقائق she did not move or speak. فضلت كده ما تتحركش ولا تتكلم خالص. Then suddenly she turned to Oliver and whispered quickly. وفجأة راحت أدارت وجهها إلى أوليفر وهمست له سريعا، يعني وشوشت له بسرعة. Listen to me, Oliver. Do what Bill tells you. Don't shout or cry or try to escape. If you do, he'll kill both of us. فهي راحت قايلة لأوليفر: اسمعني يا أوليفر، اسمع، اعمل اللي بيل يقولك عليه. Don't shout or cry. ما تصرخش وما تبكيش وما تحاولش تهرب. لو انت عملت كده هيقتلنا انا وانت، هيقتلني انا وانت. She took his hand and soon they arrived at Bill's house. اخدت ايده وراحوا عند بيت أوليفر، عند بيت بيل. Bill was sitting down and a pistol was on the table in front of him. بيل كان قاعد وكان فيه بيستول، يعني اللي هو مسدس، على المائدة أمامه. Come here, he said to Oliver and pointed to the pistol. قال له أوليفر تعالى هنا وشاور على قال له أوليفر تعالى وراح مشاور على المسدس. Do you know what this is?
بيل بيقول له انت عارف ده ايه؟ فأوليفر بيقول yes. فقال له ايوه. قال له now this is a bullet and this is gunpowder. فقال له ده كده bullet، ده كده bullet وده كده gunpowder، يعني ده كده دي رصاصة bullet وده gunpowder وده بارود. Bill loaded the pistol carefully as he spoke. وبيل قاعد ايه يعبي المسدس بحرص وهو بيتكلم. It's loaded now. See؟ فبيقول له ايه؟ دي خلاص بقى مليانة رصاص دلوقتي. He held the pistol to Oliver's head. وراح مشاور وراح حاطط المسدس عند دماغ أوليفر. Well, if you speak one word while we're out, this bullet is for you. Understand? فقال له بقى ايه؟ لو انت نطقت بكلمة واحنا بره، الرصاصة دي في دماغك، الرصاصة دي ليك، فاهم؟ فأوليفر قال yes sir. طبعا ايه مرعوب جدا. Bill pushed the boy away laughing at his pale face. طبعا دي العالم المجرمة مفيش احساس، فزق الايه الولد بعيدا وقعد يضحك بوجهه الشاحب. Good. Now let's have some supper and go to bed. قال طيب تمام كده، يلا بقى ناخد العشاء ونروح ننام. We've got to get up very early tomorrow. احنا لازم نصحى بكرة بدري جدا. ودي كده نهاية chapter 5، ونبدأ إن شاء الله المرة الجاية في chapter 6. وشكرا على المتابعة.